السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم غادي نحضروا واحد الوصفة خفيفه، هي سباكيتي. كنحتاجوا معها فطر، بصل، ثوم، فلفل اسود، ملح، sauce pesto، صوص قشده طرية تاع الطبخ، زيت. دابا غادي نبداو. غادي نضيفوا البصل بعد ما حطينا زيت. بعد ما تحمرات البصله تنضيفوا الثوم، ومن بعد تنضيفوا الفطر بعد ما غسلناه مزيان ونقيناه وقطعناه على هذا الشكل. غادي نضيفوا البيستو اللي هو معجون الريحان. من بعد تنضيفوا شوية الملحة، المهم كل واحد على حسب الذوق ديالو، والفلفل الاسود حتى هو على حسب الذوق. ومن بعد تنضيفوا الكريمة ديال الطبخ، حسب كل واحد على حسب القياس اللي بغا. صافي، ونحركو مزيان ونخليوها تطبخ شوية ونطفيو عليها. بعد ما وجدت الصوص ديالنا، هانتوما تشوفوا على هذا القوام ديالو كي داير، يكون خاطر. تنضيفو سباكيتي. وهذا هو الشكل ديال الطبق ديالنا اللي زيناه بالفرomاج والصوص بيستو، وبالصحه والراحة. وتنتمنى يعجبكم.